الاجواء راه اسمه هذا. باقر. ها. اسمه باقر. باقة. باقر إيه. هذه اذاعة اسمها الباقه. باقر باقر. باقر اسمه. اسمه باقر. إيه. ما شاء الله عليه والله. هذا اطلب من الله واطلب من الفيفا حياخذ احسن مشجع في هذا كاس العالم. افضل مشجع. والله ياخذ احسن مشجع. انتم اليوم المنتخب المغربي تنازلتوا عن افضل المشجعين الباقر؟ انا اتنازل له، انا من رابطه المشجعين للمنتخب المغربي. اتنازل لهذا الشاب الخلوق الطيب، اهدي لك هذا اللقب من عندي. تهدي اللقب. انا خدمتك انا والعباس، انا خادمه. يقول لك انا ممنون منك، شكرا. ما شاء الله عليك. ممنونين. والله ونحبك بالله. انا خدمتك انا. طيب شنو والله. اللي عجبك؟ شنو اللي عجبك بباقر؟ روح الوطني. هذا كله طيب من راسه الى رجليه. طيب، قلبه طيب، هو خلوق وما شاء الله. هذا يجي من العراق يشجعنا، مش سهلة. مش سهلة. والله مش سهله، ما شاء الله عليه. هسه انت قبل شوي دزيت رسالة للجنة المنظمة، شو تقول لهم؟ انه اقول لهم ياخذ هو احسن مشجع. احسن مشجع. احسن مشجع. احسن مشجع. احسن مشجع، ما تعطي، ما ياخذ هناك احسن مشجع في الدوحة. لازم مشجع في لا، العراق. لا، لازم في يكون قطر. لازم يكون احسن مشجع في العراق. لازم الدولة العراقية تعطي احسن مشجع، يكون افضل مشجع، يستاهل. هذا الزهر العراق ان شاء الله اقدم كره رائعة ان شاء الله وتبارك الله عليه. انا من رابطه المغرب وهني اخونا، حتى وما اخذ هنا احسن مشجع، لازم الجامعة او تاخذ يعطيوها في العراق احسن مشجع. هذا هو جماعة العراقية. ها هو. وهذا هو جماعة العراقية، اخذ كاس عالم، شوف تعليع. ابي باقر. انا كاس عالم، شوف تاليع. انا باقر ابو الغيرة، خذيته حلو. انا خالد. هوسه هوسه هوسه. اليوم هي هي من الملعب قلبي، ومي من الملعب قلبي، ومي من الملعب قلبي، ومي من الملعب. خادم. ما شاء الله. خادم.